I'm in pieces, it's tearing me up, but I know a heart that's broke is a heart that's been loved, so I'll sing. السلام عليكم. اليوم عندي شرح شلون نسوي انتقال وروتيشن ببرنامج السوني فيغاس. الشرح هذا يحتاج السافير بلوجن، فبدون ما اطول خلونا نبدي. طبعا مثل اغلب الفريمات حنحتاج 10 بنهاية اللقطة الاولى و10 ببداية اللقطة الثانية، وهم حنستخدم بلو ماكرز بيها. بس خليني القي اللقطة مال الانتقال اللي هنا صايرة، نسوي له سبلت، قدم 10 فريمات نفس الشي باللقطة الاولى، 10 نهاية اللقطة الأولى و10 بداية اللقطة الثانية. روح على الفيديو افكس، سافاير بلو زائد شابن بلو ماكرز، حطها على اللقطتين الموجودات عندنا. ادوس على الافكس، راح اروح لبداية اللقطة، اسوي انيميت للروتيت، وتعال على الشوتر دوريشن سوي 0.5 اشوفها مناسبة، بحيث من نسوي دوران حيصير عندنا هيجي مثل التهويش وياها، بس الورك بيكس والورك باي اثنيناتهم يصير ريفلكت على مود يروح هاي السادة اللي موجود عندنا بالخلفية، ويصير مثل التهويش ويا من نسوي ترانزيشن. بس هذا يسوي 0 على مود نقدر نشتغل على راحتنا. سويت انيميت بداية اللقطة، قدم 5 فريمات، روح للوسط مال اللقطة مالتك، سوي الروتيت عندنا بس 10، يصير عندنا مثل الدوران الخفيف قبل لا تبدي اللقطة. والكي فريم اللي بالوسط اللي تونا سويناه سوي سلو فيد على مود الانتقال يصير بطيء. هسه روح بنهاية اللقطة الأولى سويها 80 اشوفها مناسبة. زين تقدر تسوي 80 أو سالب 80، فشي يسمونه تو الجهة اللي تريدها. مثلا إذا تريد هيك على جهة اليمنى سويها موجب، إذا تريد على جهة اليسرى سويها سالب. بس لازم إذا كانت اللقطة الأولى موجب اللقطة الثانية الأعداد بيه تكون سالب، يعني لازم أكو فرق بيناتهم. نمسح هذا الكي فريم ما نحتاجه. شو ما قلنا تروح بنهاية اللقطة سويها 80، بالوسط كي فريم 10، وبالبداية 0، حيصير عندنا الانتقال بهذا الشكل. شوفها مناسبة، بس خلي اسوي ميوت على مود ما تضوجنا الأغنية. نايس، خلصنا أول شي اللي هو الروتيشن باللقطة الأولى. نجي هسه على اللقطة الثانية. هم ورك بيكس ورك باي اثنيناتهم ريفلكت، والشوتر دوريشن لا تنسى تسوي 0.5، لأن هو اللي يسوي شي يسمونه السموثنس بالانتقال نفسه. مسوي انيميت للروتيت، هذيك سويناها موجب 80، هاي حتسويها سالب 80، لازم الاشارات بالعكس. شو ما قلنا نقدم 5 فريمات، نسوي هذه سالب 10، ونقدم 5 فريمات من جديد ونسويها 0. كي فريم اللي بالبداية تسوي فاست فيد على مود يخلص الترانزيشن عندنا بسرعة، فيصير عندنا الترانزيشن بهاي الشكل. هاي الروتيت واحدة بدون ما نضيف عليه اي شيء. اكو اشياء مختلفة نقدر نضيفه، واول شيء احب اضيفه تقدر تقول هاي الاشياء اختيارية اللي هي الزومن. تقدر تضيف زومن ويا الروتيت حيطلع شكلها هم شوي حلو. ما تحتاج تضيف اي افكت ثاني، نفس الزي ديستنس. روح بداية اللقطة هم نسوي له انيميت، اروح بالوسط مال اللقطة. الزي ديستنس هو عندنا 1، خليه 1.1 اشوفه لا 0.9 على مود يصير عندنا زوم بسيط قبل لا يبدي الترانزيشن. والكي فريم هذا سوي سلو فيد على مود الانتقال يصير بطيء بين الكي فريمز. روح نهاية اللقطة سوي 0.6 شوفها مناسبة، يصير عندنا مثل الزومين قبل لا تبدي. نجي على هذه اللقطة هم على الافكس مالتها نسوي انيميت للزي ديستنس، خلي هذا 1.8 شوفها مناسبة. قدم 3 فريمات سويها 1.2، قدم 3 فريمات من جديد خليها 1.05، واخيرا نروح لنهاية اللقطة سويها بس 1. تعال على البداية، بس خل اصغر هذا انا شوية تبين عندكم. نايس، روح للبداية مسوي فاست فيد على مود شي يسمونه الزوم يخلص بسرعة، والبداية مالتكم مثل البطيئة حيصير عندنا بهاي الشكل من نضيف عليه زومين. نجي للانتقال الثاني، هم نفس الخريطة نضيف عليه بلور ماكرز على اللقطتين اثنيناتهم، بس هنا حنسوي باتجاه مختلف، حنضيف عليه حبشكلات مختلفة شوي هنا. فتعال على الافكس، دا اريد اسوي باتجاه مختلف، حسوي سالب البداية مالته. فالروتيت اسوي له انيميت، اروح للوسط مال اللقطة، اريد عكس الاتجاه اسوي سالب 10 نفس الخيط، اروح للنهاية اسوي سالب
80 والكي فريم اللي بالوسط نسوي سلو فيد. لمود بالبداية صار الترانزيشن عندي بطيء، ورك بيكس ورك باي اثنيناتهم ريفلكت. والشاتر دوريشن لا تنسى تسوي 0.5 لانه يسوي مثل التهويش ويا الترانزيشن اللي هذا يصير هنا. فحصير بعكس الاتجاه. نجي على هذه اللقطة هم نسوي انيميت للروتيت. نبدي هنا سويناها سالب 8 ساعة نسويها موجب 80 لازم بعكس الاتجاه. وبيكس 4.2 ريفلكت. تقدر تحفظ بريسيت جاهز بس انا اتعجز اسوي هيك شي للسرعة. انا مشيت دوريشن سوي 0.5 قدم 3 فريمات بس او لا 5 فريمات احسن. سويها 10 قدم 5 فريمات نهاية اللقطة سويها 0. تعال الكي فريم بالوسط سوي او لا مو بالوسط، تعال بالبداية سوي فاست فيد على مود يخلص بسرعة لان ما اريد يطول. هيصير عندنا بهاي الشكل نفس اللي قبل شوية بس بعكس الاتجاه. زين هسه نرجع للشغلة نقدر نضيفها احنا واللي هي الار جي بي. تقدر تضيفها روح على السافاير ديستورت وين صايرة ووب كروما هذه حط على اللقطتين الموجودات عندنا. طبعا شكلها يخرع اول ما تشوفها بس يعني هسه نعدل عليها ما راح تظل هيجي. نروح على الاف اكس ستيبس سويها 20. زي ديستنس سويها 1 هتصير عندنا شوية طبيعية. وتعال على الورك بيكس والواي اثنيناتهم ريفلكت على مود ما يصير عندنا سواد. هسه تعال بداية الترانزيشن مالتنا. الزي ديستنس سوي لها انيميت قدم روح بالوسط خليها 1.1 بس لان ما اريد الار جي بي يصير مبالغ بيه. وروح بنهاية اللقطة خليها 1.5 اشوفها مناسبة. هسه عندنا بهاي الشكل اي شوفها مناسبة. هسه بس تعال نعدل على اللقطة الثانية قبل لا اروح. اريد اسوي هذه سلو فيد للكي فريم اللي بالوسط من البداية تصير بطيئة. طبعا انت مو تسوي نفس الاشياء اللي اسويها بالضبط. مثلا تقدر تخلي البداية مالته فاست فيد بدل ما تسوي سلو فيد الكي فريم هذا المنه تقدر ذاك تسوي سلو فيد بس يعني انا افضل اسوي هيك على مود يصير هيك سموث تقدر تقول اكثر. بس يعني ماكو داعي تلتزم بالاشياء اللي انا اسويها. ستيبس سويها 20 وبيكس والواي اثنيناتهم بسويهم ريفلكت. تعال نسوي انيميت للروتيت. لا مو الروتيت الزي ديستنس. انا هي 1.5 اللي هو احنا نريده. نقدم 5 فريمات خليها 1.1 قدم 5 فريمات من جديد وخليها بس 1. هصير عندنا بهاي الشكل ضفنا على ار جي بي نايس. بس اكو شغلة ثالثة تقدر تضيفها. تعال خل اضيف على الترانزيشن ما بيه حل اسوي واحد جديد اللي هي الراديال بلور. اشوفه حلو باغلب الترانزيشنز مال السلايد والروتيشن والزوم منهم حلو وياه. روح على الفيغاس بلور راديال بلور ياته حط على ذول اللقطتين اللي موجودات عندنا. تعال نسوي له انيميت سترينث. البداية خليها 0. روح لا احنا خلص سوينا انيميت هنا. أنا لازم من بداية اللقطة اسوي له على مود تقدر تضيف كي فريمز بعدين. واروح بالوسط مال اللقطة. يا طبعا مو اللي تسوي للقطات سبلت بس افضل ان تسوي لها يعني تقدر تعوف اللقطات على حالهم بدون ما تاخذ 10 فريمز وتضيف كي فريم بالبداية. بس تقدر تقول هيك اسهل على مود تعرف المكان اللي انت حتحط بيه الكي فريمز مالتك. نروح بنهاية اللقطة صاعد اخليه 0.3. هسه بس خل اخفي هذه مكاش كي فريم اللي بالوسط كالعادة هب اسويه سلو فيد لا مو سموث. نايس. هسه قاعد بهالشكل مثل التهويش البسيط. طبعا اتمنى نغلسن على هاي الهوسة. اغلب الوقت يجري البيت مالتي مقلوب. المهم راديال نسوي لها انيميت 0.3 البداية مالته قدم لنا 5 فريمات خليها 0.05. هذه اسويها تدري لا تعال هذه بالبداية سويت فاست فيد لما يخلص بسرعة. هاي بسرعة اروح لنهاية اللقطة. لا وين صارت؟
ونسوي لنا على 0. يصير عندنا باي شكل. ممكن ما تقدر تلاحظه بشكل كبير لان انا مسوي على الدرافت الحاسبة مالتي شي خير، بس يعني حيبين من ترندر الفيديو. وتقريبا هذا هو الشرح كليته. لايك او دسلايك يعبر عن رأيك، واذا عندك اي سؤال كتبه بالتعليقات. مع السلامة.